شنو نقول لك؟ الرعب راه موتي فيه. كنت شوفي انا تخيلي معايا طاح التليفون، لكن انا كنعاود طاح التليفون وندير قلت له والله تطيح بوحدك، طاح التليفون يعني. وفي امك تفكرت داكشي. باترونات شرفت الباترونة هي امك، الباترونة هي امك يا ولد الواسعة. يلاه ديري معاك. عرفتك يا اسلام، دابا عاد عرفتك الحبيبة ديالي مزيان. قسما بالله الدريات داكشي اللي عاود لكم صبح فيا التقراص. هانتوما ديك خضرا الحمراء. والله يا العالي اسلام الزين. شحال كتخدموا فابور؟ عيطي ليا دايرة برومو هاد السيمانة. اللي عيطت ليا الاولى برومو، اللي عيطت ليا كنجي فابور. سلامة الزين، سلمي على ماما. الدريات كنبيع chemise de nuit، الثمن مناسب ابتداء من 80 درهم. اختي انا كنعس بلا شوميز. نتسناوك في الكوزين بالليل. مرحبا اختي، عافاك تغدا والناس الله يحبها البارد ما كنتش كنعاود. اختي انت عصبتيني. اختي انا ما كنتش عليك، انا كنخدم واحد العاونيه كتجي الاولى قبل من الناس. حتى انا جيت قبل من الناس ودابا بلاتي. شوفي شوفي شوفي، واش ملي جيت اسمعيني، واش انا دابا تصنت عليا، واش انا لا شوفي شوفي تصنت عليا، واش انا جيت قبل من الناس ولا لا؟ اختي وني غادي، ولكن شوفي انا جيت عيطت لك اختي في التليفون ما تجاوبينيش. ولكن سمحي لي جيت قبل من الناس ما لقيت حتى واحد في الدار. اختي حنا في الدار انت كاينه ودابا قلتي لي تيجي غني علينا حنا. اختي شوفي حنا اختي شوفي مولفين نديرو المناسبة ماشي اول مرة فهمتي. دابا بيني وبينك انا مولفه، دابا انا مولفه نخدم عليهم بحال وجهك. مولفين اختي تمشيو عند العبنيات تيجيو قبل من الناس فهمتي. دابا غادي نسولك وجينا عمرنا ما جينا الناس اول مرة في اول مرة في التاريخ. لا تي احلام ما حفظت معاهم الدار انا عندهم. لا شوفي دابا انا ملي جيت اختي كيقولوا باش نعرفك. انا ما بغيتش عطيهم. دابا انا واش ما جيتش قبل من الناس باش نفهم؟ انت جيتي قبل من الناس انا باش نطلب مني قال لك عيطنا في التليفون ما جاوبتيناش. شحال تسخسي جي في الطريق واش انا في الطوموبيل راسك. حنا صحاب قلنا صحاب تفليتي علينا صحاب والله الا صحاب. شوفي داكشي اجي نقول لك، واقيلا دخلتي عندي راه غتشوفي ال page ديالي انا ماشي ديال التفليه وماشي ديال ما ديرش مني قلع حتى ما عرفتك زين. انا غير شرحت لك فاش جيتي قلت لك اختي تحط لنا. انا ملي قلت لك واش جيتو تغديتو ولا يعني نغدي، حيت انا عارفه. لا لا يلاه ما تنتغداش عند الناس هادي انا معنياك وديك انا هذاك علاش انا هذاك الشيء سبقت لك قلت لك واش بدلتي ولا ما بدلتيش، واش غتغدى ولا ما تغداوش. انا عارفه. دابا شوفي انت كتجيني انت في ما نكذبش عليك. ياك وقال هادي la première fois باش كديري وقيتي ولا انت كتكلفي بنتي تبارك الله ثلاثة الاولاد. لا انا عرفت اختي قداش قمت بها انا ديما في الحاجة تنتستريسا وتتخافي فهمتي. بحال شي شوفي ما عرفتش كنشرح لك شي كنت دابا المرة الجاية لا عيطت لك ما صافي عرفتك فهمتي. اول مرة تتعاملي مع شي حد ما تتعرفيش غير في التليفون فهمتي. التليفون ما تتعرفيش تعرفي معقول ما معقولش، مزيان ما مزيانش، يتفلى عليك ما يتفلاش عليك. اما كنت تفلى عليا التليفون وغادي نخليك تقيدي. شوفي هاد الا وليت كتكلمتي.